Allahu Akbar.
إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض آمين. بسم الله وسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما وأما بنعمة ربك عظيم وملك السماوات وملك الأرض وملك ما شئت من شيء الله أكبر الله أكبر رب الكل وارزقني واهدني وعافني واعف عني أمي وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد كإبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ورحمة الله وبركاته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.